تسحروا ففي السحور بركة، هكا قال سيدنا عليه الصلاة والسلام. السحور حاجة أساسية وكل واحد فيه الصحة. فما ناس يتسحروا مالح، أخرين يتسحروا حلو، كل واحد وكيفه، لكن السحور حاجة أساسية ولازمة ومخصص للصغار اللي صيامهم يكون أول مرة ولا ثاني مرة، يلزمهم يتسحروا ويتعودوا على السحور، لكن كي يقولوها عند طلوعه شي بلا ضلوعه. أما كيفاش باش نفيقوهم؟ اي توا هكا حط ال portable واعمل عليه درا شنو يقول ترن ترن. ليه؟ قبل ما كانش فما هذه، كانت فما الفياقة اللي كانت تفيقنا لوقت السحور. وقبل هذا وذاك كان بوطبيلة اللي يبدا عنده طبلة مركبة في رقبته، زوز عصي، ويدور في الحوم والزناقي، يقف قدامهم ويبدا يطبل ويقول قوموا تسحروا، باش يقوموا الناس يتسحروا. بوطبيلة يبدا من ليلة رمضان حتى ليلة 27. ليلة 27 ما يجيش مخر، لا يجي سويعة تقول انت بعد المغرب، يجيبوا له الناس مكتب، يحسنوا له هدايا، طريف حلو، حتى الملبوس ساعات، وما عادش يجي. تقول لي مالا الايامات الاربعة ولا الثلاثة الاخرين اللي قعدوا ما عادش باش يصيموهم؟ لا يصيموا سيدي. اما الايامات الاخرين تاع رمضان تلقى العباد شايشين لا يشين، المراة اللي تخيط واللي تحل في الحلو والسواني ماشية جاية والترزي لاهي وحاسين والدنيا السوق هكا مليان، فبالتالي العباد ما عادش يستحقوا بطبيله ويفيقوا لسحورهم بطبيعتهم. وان شاء الله كما قالوا الاولين يجعلكم من صيامه وقيامه. ومع التجاري بنك رمضان بلادنا فينا يعيش.